هيك لازم يكون صوت السوبر كار، بلا محركات V8 صغيرة وبلا تيربو. محرك V10 كبير عم يصرخ لل 8500 RPM. وهيك بتكون لامبورغيني حافظت على وعدها وضلت تنتج محركات تنفس طبيعي بدورات محرك عالية لسيارتها الصغيرة. هوراكان خليفة جاياردو، أنجح سيارة بتاريخ الشركة، واللي رح تنافس فيراري 488 وماكلارين 650S. رح تعرف إنه لامبورغيني قدرت تصنع سوبر كار ناجحة بكل المقاييس لما تقدر هي السيارة إنه تحول كل مشاويرك لفيلم أكشن. دقات قلبك رح تزيد مع صوت المحرك يلي رح يلفت أنظار الناس إلك قبل ما يعشقوا التصميم الخرافي، وهالشي بدون ما تضحي بأي من وسائل الفخامة والرفاهية يلي مو موجودة بسيارات من هي الفئة. داخلية السيارة رح تعطيك انطباع عن تطورها بتصميم رائع مستوحى من لامبورغيني مارزال. المقاعد مريحة جدا بمستويات تثبيت ممتازة، زوايا الرؤية مثالية من جميع الجوانب من عدا الخلفية، بس ما تاكل هم بسبب وجود كاميرا خلفية رح تطلع صورها بشاشة عملاقة عند العدادات، واللي من خلالها بتقدر تتحكم بالنظام الترفيهي المعلوماتي بالكامل بدون ما تحتاج لشاشة وسطية. لحتى تستغل لامبورغيني الكونسول الوسطي لتعمل مفاتيح كبيرة وسهلة التحكم، مع الحفاظ على طابع الطيارة الحربية عند مفتاح التشغيل وكبسات ناقل الحركة ونقل مفاتيح تغيير نمط القيادة وتشغيل المساحات والإشارات الجانبية للستيرنج ويل حتى تصير عتلات التبديل أكبر. تطور أداء السيارة كان واضح جدا بسبب كمية التكنولوجيا المتطورة اللي استعملتها لامبورغيني تحت التصاميم المميزة، بداية من الشاسي اللي بيتكون من الكربون فايبر والألومنيوم يلي خفف الوزن بنسبة 10% عن الجاياردو وزاد الصلابة بنسبة 50%. أما المحرك فهو نفس محرك لامبورغيني جاياردو وأودي R8 ال 5.2 لتر V10، ولكن بتعديلات كتيرة عليه حسنت من استجابته وقللت من استهلاكه للبنزين، ورفعت 50 حصان من قوته ليوصل ل 610 أحصنة. نظام الدفع الرباعي الجديد بيتحكم بتوزيع القوة إلكترونياً بنسبة 70% للخلف و30 للأمام أو 50-50، وممكن تتغير لتصير 100% للخلف في بعض الحالات. هالأرقام ما رح تكتمل إلا بوجود بريكات كربون سيراميك كبيرة اللي صارت ستاندرد بنسخة الدفع الرباعي. هوراكان، واللي هو اسم أحد ثيران المصارعة، رح يصير حمل وديع بين إيديك لما تحط السيارة على نمط الستراتا. نظام التعليق المغناطيسي رح يصير ناعم، الستيرينج سلس جدا، وصوت السيارة رح يخف. وبوجود كل وسائل الراحة والرفاهية رح تصير سيارة ممتازة للقيادة الاعتيادية اليومية وكأنك عم بتسوق سيارة من أودي. والسبب لأنه عم تتشارك مع أودي R8 بقطع كتيرة، وأودي R8 معروفة براحتها كسوبر كار، واللي بيساعد على هالشي هو حجمها الصغير وسهولة قيادتها بالمدينة. غير نمط السيارة للسبورت ورح تتغير روح السيارة وتصير أكثر عدوانية مع رفع مستويات المتعة بارتفاع صوت الإكزوست واستجابة المحرك ودقة الستيرينج. بس لما تغيرها لنمط كورسا رح تحس كأنك راكب سيارة مختلفة تماماً، أقوى وأشرس وأحد، أداء خرافي وتجاوب ممتاز وصوت صراخ V10 رح يرفع من حماسك ومعدل دقات قلبك مع كل تبديلة جير. مع نظام الدفع الرباعي الذكي التماسك ما عاد مشكلة، طبعاً ليتفوق أداء هوراكان حتى على أداء أختها الكبيرة الأفنتادور. لامبورغيني هوراكان، هل حتكمل نجاح الجاياردو؟ أكيد. وهل رح تتفوق عن الفيراري 488 والماكلارين 650S؟ خلينا نشوف. إذا عجبتكم الحلقة سووا لنا شير وسبسكرايب، وما تنسوا تعملوا لنا فولو على الانستغرام، فيسبوك وتويتر. إذا عندكم أي سؤال بخصوص الحلقة شاركونا بالتعليقات.